الا كنتي باغي تنجح في التعليم، فراه خصك تبدا ال préparation من ال S1 ديال الاجازه. كيفاش؟ اي مادة دوزتيها فراه خصك تعقل عليها وعلى التلاخيص ديالها، لان هادوك هما السوارت اللي غتنجح بهم انت في التعليم. اما باش دوز الامتحان ديال المادة وتنسى على كلشي من بعد، فراه هذا غلط. وانما كنبقاو مرة مرة نراجعوا داكشي اللي قرينا في ديك المادة باش هكا يبقى في دماغنا حتى ندوزو به ال concours ونقريو به الاجيال. زيد، اغلب الاسئلة اللي كيكونوا في ال concours ديال التعليم كتحطوا من المقررات الدراسية ديال هذيك الماده، يعني خاص ضروري تكونوا كتوفروا على المقررات ديالها. خذوهم غير من البالي وراجعوا في الدروس ديالهم، وهكا غتكونوا ضربتوا عصفورين بحجر واحد. وبالنسبة لعلوم التربيه، غنوصيك بهاد القناة هذه، غتسهلها لك بالخشيبات وغتشرحها لك مزيان. وزيدكم حتى هاد الكتاب اللي غادي يعاونكم تضبطوا المفاهيم ديالها. كومونتيو غير بمهتم او مهتمة وغتوصلوا به في الخاص. وما تنساوش تابوناو عند B&S للمزيد من المعلومات، واحتفظوا بهذا الفيديو لانه غادي يفيدكم.